السلام عليكم متابعين الشيف صفا. بطلب من احد الاخوة طلب مني طريقة الزلابية العراقية، راح نعمل لكم اياها بطريقة سهلة وسريعة ان شاء الله تنال اعجابكم. المقادير: كوب طحين، نصف كوب نشا، زائد ملعقة اكل كبيرة سكر، ملعقة صغيرة خميرة فورية، نص ملعقة صغيرة ملح، لون أصفر طبعا حسب الرغبة، اللون الأصفر حسب الرغبة، يعني إذا متوفر عندكم، إذا ما متوفر ماكو مشكلة، زائد كوب مي فقط. هذه المكونات. نخلط المكونات خلطة سريعة ونضيف كوب المي بعد ما خلطناها خلطة سريعة، نضيف كوب المي ونخلطها خلطة إلى أن تمتزج جميع المكونات، ونتركها لمدة ساعة حتى تختمر. طبعا أنا قبل ساعة عملتها، شوف شلون هذه الفقاعات، يعني العجينة مختمرة. أخلطها خلطة سريعة. وهذا طبعا عندنا القطر أو الشيرة، كوبين سكر، كوب مي، ملعقة حامض كبيرة، ملعقة كبيرة. خليناها بكيس أو أي شي متوفر عندكم، ونبدأ نقليها بهاي الطريقة. طبعا طريقة سهلة وسريعة، ويعني هي حارة نضيفها بالقطر هاي الطريقة. وراح أقلي الكمية وأشوف لكم إياها إن شاء الله. وهاي النتيجة النهائية. طبعا طريقة تستحق التجربة، وأحد الأخوة طلبها من عندي، أنا منزلها طبعا، قبل فترة نزلتها، واسمعوا القرمشة مالتها، إن شاء الله تنال إعجابكم.